جايين. راني نسمع la moto الطوموبيلات وكاع، mais بصح ما هم جاوي. لا كلاموني هذا السلاح لازم يكون قريب عليها. تخربوها كاع. حريري نازل قدام. ما تكمل الوقفة مليحة، مش منظمين ولا بدانا بلا نظموا. واش راك لاباس؟ الحمد لله bien كما كان. والله الحمد لله. Normalement كريبس هكا. Oui كريبس. مرحبا بكم كريبس، معكم la Familia dei Bonelli. نعم؟ قلت لكم مرحبا بكم كريبس، معكم la Familia dei Bonelli. متشرف بكم. ان شاء الله يكون بيناتنا des business مش غير هذا الاول والاخر. Jamais. Normalement كنت في ال meeting تماك وشفت ما كاش اللي شكا منا ولا شكينا منه. C'est déjà الحمد لله عندنا relation شابه مع كاع les parties illégaux اللي كاينين في la ville، كاع نتعاملوا معاهم، كاع عندنا business معاهم، كلش ماشي bien. ماذا بيا حتى نتوما تكون الحاجة ماشية وما كان حتى souci. Normalement انا ما عندي حتى problème، اللي ما وصلنيش ما وصلوش. قولوا هذا اللي في الراديو يسكت. قلت لكم اللي ما وصلنيش ما وصلتوش، اللي ما وصلنيش انا ما وصلتوش. و normalement في مع المافيا كورليون هذيك درنا شي business تما نقدروا نقولوا عادي des problèmes، بصح فاهم كل مافيا والخدمة تاعها. الخدمة تاعكم نتوما هي les SMG. Voilà حنا عندنا les SMG، نقدروا حتى ندبروا les gilets، و prochainement ان شاء الله غادي تكون كاينه matière شابه في la drogue. عيط لواحد من les agents تاعك على les trojan USB وال electronic kit، خاطر ما كنتش محتاج démarrer صح. علاش ما عندكمش دوكا؟ نقدروا بصح normalement راني ندير commande من تما، خاطر ما كنتش بلاك قال لي انا هو اللي نجيب لك هادو السلعة. هضرت معايا انا l'agent بلاك ما كانش disponible. ايوا البلاك ما كانش disponible. صافي شوف باش تكون في الصورة، كاين واحد العفايس يبيعهم غير l'agent بلاك، l'agent بلاك ما يقدرش يوصل لكم، donc حنا اللي نكونوا lien ما بينكم وما بين l'agent بلاك. تسمى تحقوا حاجة على l'agent بلاك contactيونا حنا، نديرو لكم rendez-vous مع l'agent بلاك يجي ويتهلا فيكم. مريقله. Voilà كيما قلت لك pour l'instant la commande تاعكم راهي واجدة. Prochainement ان شاء الله قلت لك غادي نجيب لكم سلعه كاع جديدة شابه ان شاء الله. شحال راهو يدير l'agent بونيلي les SMG؟ نقول له زينب تفاهم مع SMG راهو يدير 110. والكبير؟ الكبير ما يتباعوش les gangs غير المافيا. كثير. Pour l'instant غير les mafias pour l'instant. هادي الهضرة تاع l'agent بلاك، ان شاء الله prochainement بالك. كانت انا عندي منه quantité. Quantité هذيك منين جبتها؟ تقدر تقول شريتها من قبل، قبل ما يكون business بين المافيا وال gang، كان business بين البلاك و les gangs. Oui ولات قديمة دوكا. Oui صحيح. انا اصلا ما نوتيليزيش بزاف وما يساعدنيش الامر هذا، ما يهمناش. نقومو تتعاملوا معنا كيما بالكريدي شوية مثلا، خاطر ماكش حنا كلابالك عندنا normalement سلعه، بصح لازم حتى نبيعوها باش نجيبو لكم دراهمكم. Normalement دراهم ما نطولوش maximum غدا، حنا عندنا ما نقدروا نعطيو جوية 700 K، وغدوه نكمل لك 400 K. Parce que علاش دي في بالك هاد الدراهم كاع اللي راهم يدوروا كلش راه يرجع للبلاك، ياك كلش يرجع لل بلاك. صافي حنا ال matériel هذا ماهوش تاعنا، تاع بلاك، الدراهم ماهوش تاعكم، تاع البلاك. حنا تسمى رانا باسمها هنايا، donc اذا ما تطولش عليا كيما قلت لك. Non دراهم ما يطولوش. اذا طولنا الغدوه، اذا طولنا غدوه في الليل، اذا من الغدوه ان شاء الله ما كاش مشكل. Mais si برك ما تطولش علينا وصايب. ماذا بيا. حنا نديرو معاكم faveur وانتم ديروا معنا faveur، باش تحتاجونا ونحتاجوكم ياك. oui. زينو ديه يشوف ال commande تاعو. تبعني. نفتح له الكارت. يا جورج. بدري يدي راهي تاكلني على بالك. هكا وصاي. ما نطيقش. معليش. Sucer, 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 sucer. وهذا يعطينا ماكلة. Commande commande اروح اروح. ماكلة ماكلة supérette مش عندي. ربي يحفظك. شيلة؟ ما سمعتش bien، غير عطا la shooting. خبوا les pistolets تاعهم. خبرونا. قلت لك ما فهمتش قصدك كي قال صاحبك يدي تاكل فيا. دراهم جينا دراهم. دراهم معناتها حيدخلوه دراهم. ايوا عارفاش هادي؟ OK. Oui oui تاع ما يعرفوش لهيكم الله غالب عرايا نخدمو حنا السرقات والاختلاس خاطينا بوستا Crips. Oui. انا اللي هضرت معك قبيلة على واحد زوج تاع les agents تاعك، انا اللي حذرتك عليهم الساعتين. عندك هنا زوج تاع les agents علمهم يقادروا الغاشي، خاطش الا ما قادروش الغاشي يطيحوا في انسان غلط كيما انا نوصلهم بعيد، والله الا وصلتهم بعيد. ال agent بوني اللي normalement قلت لك انا وهضرتي. Oui قلت لك تما بيناتنا privé، دروك مادام كاين شغل شهود راك فاهم كيفاه شغل خليها بين يديك، انا خليها بين يديك وانت دبر. وانا قلت لك normalement انت كنت قادر تفريها بالحسنى في الوقت هذاك، خاطر ماكش انا قلت لك جماعتي ما يعرفوا لا صغير لا كبير اللي لقاوه يديماريو فيه. بصح كاينه عفسه الاقتلات بالليا كاينه عفسه. حتى تقدر توقفوا عند حدود تحكي معاه بلي راك اسمعني. كاينه عفسه كاين واحد la limite، مهما كانت الظروف ما تفوتهاش. هادو زوج فاتو هذيك la limite، بتعرف برك راني نقول لك كنت قادر بحال كاع نوصلهم لهيك، بصح انا غمضت عينيا. المهم انا خليها عندك la prochaine fois والله ما نرحمها. ان شاء الله ما تصراش ال agent الاولى، ان شاء الله ما تكونش كاينه prochaine fois ياك. ان شاء الله ما يكون بيناتنا زعما. ايوا حنا هنا que des business، ان شاء الله ما يكون حتى حاجة، parce que ما نبغوش نوصلوا لديك الطريق. انتم ما تساعدكمش، حنا ما عندناش مشكل، بصح ما تساعدكمش بزاف surtout من جهتنا. وقلت لك حنا ماذا بينا العلاقة تاعنا تكون مليحة، خاطر غادي نسهلوا عليكم بزاف صوالح. ماذا بينا تكون friendly، كل ما كانت friendly كل ما كان عندكم des avantages. واحدة منهم راكم ديتوها دروك حاجة تاع crédit، donc prochainement يكونوا des avantages خير من هذه كاع. Oui ان شاء الله. même حنا رانا هكا تاني نمشيوكم في ال business تاعكم. Normalement حنا بين الاكثرية اللي حنمشيو ال business تاعكم. Normalement ال business تاعكم هو اللي ناقص شوية على ال business تاع pistolet اللي عندك، خاطر ماكش نتوما ال business تاعكم غالي بصح فاهم. لا الناس ما يستعملوا. حنا ال business تاعنا consommable بزاف، حنا les mafias نبيعو لهم و les gangs نبيعو لهم. هذه حاجة مليحة ليكم بزاف. ان شاء الله يكمل ال business يمشي قد نتاعكم، وان شاء الله ال business تاعنا اللي معاكم يمشي مليح، ان شاء الله ما يصرى غير خير بيناتنا، ما يصرى حتى غلطات بيناتنا وبيناتكم، حتى واحد فينا ولا فيكم. C'est bon ما كاش مشكل، واحد من جهتين. C'est bon no problème. دوكا راه عندك numéro تاع زينو، كاش ما تحتاج حاجة ولا contacter ه. دقيقة برك، تحتاج حاجة من agent Black contacter ه هو يدبر راسو. شحال نبعث لك انا؟ ايه باش نبعث لك السلعة 844 ولا لا زعما نجم عندهم الدراهم. انا خدمت واحد درت 320 K. Oui mais بصح ممنوع تكريسي واحد خدام على بالك. ايه بصح لا كيكون خارج بالاص هذيك هذيك بالاص دوكا ماشي عيباد هذوك البوت قلت له ابا يزيد الهضرة اصير بس شو بيدير. لا ça va الحمد لله. انت شكون مولا الجول الدوج هذا؟ وينها؟ زيروها زيروها يا زيروها. اي كريسيو وينها هذه؟ سلاح راهو في راسك. اي ارفد يديك. اي ارفد يديك. قول شكون مولا هذيك؟ لا ارفد يديك، سلاح راهو في راسك حرارة. ما تخافش على حياتك. ما تخافش على حياتك. مول ال G-Classe. شوف ما يخافش على حياته هذا ولا ما فهمتش. طلعت الطوموبيل. طلعت شوف الطوموبيل طلعت. اي حركة حلو كلش ايمن. حول ولا قوة. عنده والو يا. اسمع تعاون معنا ما تخافش على حياتك. ما تعاونش معنا خاف على حياتك. ما عنده والو. خاف على حياتك يا سي محمد. الاخرى ويفتش باش تلقى كنز الدولة ما كاين والو. يا خويا بيسقسي سكتوا تشو كاع، سكتوا كاع، راكم تسمعوا فيا. سكتوا تشو كاع، سكتوا كاع، راكم تسمعوا فيا ياك. خويا بيسقسيك هذا اللي راه في راسك تاعو. راني هذا وين شتو parce que كنت مسحور قاعد نشوف. d'accord تما ما تخافش على حياتك. عفر ماله خيره طبعا في ماله. صغار نعمر l'essence ونتلاقاو في فليكا ولا وين ما تبغوا، bijouterie ولا. صغار لحقتوا ولا مازال؟ هذا مركزه ما نضعرش، هذا مركزه خصه يموت على بالك. علاش هكايا؟ دوك شو مازال ما نضعرش، دروك الراس يطير. صح راكم جايين bijou ولا قولوا لي وين نجي انا دوك نجي. هذه la police راهم يجروا مورانا صاحبي. جيبهم لل bijou، جيبهم لل bijou. كيما راك la police جيبهم لل bijou. ادخلوا لل bijou، ادخلوا. روح ال bijou، روح ال bijou. ادخلوا ال bijou، ادخلوا. دخل ال bijou، دخل ال bijou. ما كان لا ممنوع لا لا ماشي ممنوع، جيبها لل bijou. ما تيريش، ما تيريش راني نقول لك. ما كان ما دخلك شكون؟ لا خليه. واش ندخل bijou انا داخل. تقول تجيب bijou ولا لا؟ صغار info. Info. ايه يا عمي البوليزي واش راه هنايا؟ تقدر تروح، تقدر تروح. اوه ريحنا خمسة، تقدر تروح. ايه صح. والله ما سمعتك صوت هليكوبتر عم البوليزي. وقلت لك تقدر تروح منه. D'accord d'accord d'accord. كان والو سلامات يا اخي. ماشي صاحبنا؟ ورا صاحبنا ماشي هذا ولا؟ لا شعره ابيض هذاك. شعره ابيض هذا صاحب واحد من التاوع. خلي نفسه خليه. لا شحال راح نجيبه نهضروا معاه نجيبه لنا. وش سيتيزن ولا كش ما داخل في عفسة illegal. انت citizen برك ولا داخل في نفسك illégal. فواش حوس عليه خويا، est-ce que تقول اخو نعرف parce que لا موراها انا اللي يصاولي مشاكل، فهمني؟ اذا d'accord اصبرت شو اسلام، سهلة مهله. انا ندخل لك في لب الموضوع direct على المباشر. باغي نسقسيك في العضو تاعك تاع البلوتس، عندك واحد العضو سموه مرقازه. D'accord، هذا واش ال grade تاعو عندك؟ عنده problème، underboss. Underboss. Oui. انت واش ال grade تاعك؟ انا ال boss. انت ال boss. معاك la famille بونيلي ومعاك البادري تاع بونيلي هاوينا. دير في بالك كاينه عفسه على جال هذا مرقازه، ثلاثة صحابي دخلوا للحبس. واش صرالو؟ واش صرالو؟ Snitch. معاكم هذا معاكم. ماهوش معانا لا. راك تسمع فيا؟ هذا مرقازه vrai snitch. تعرف شنو معناتها snitch؟ ماشي فهمتك، ماشي parce que من جماعة عفسه يديرها مرقازه. راني نخبر فيك deux fois، راني نحلف لك deux fois. Deux fois. Deux fois. الاولى حذرناه. واش طاح؟ الاولى حذرناه. واش طاح؟ عقلنا الاعمال، عقلنا الاعمال. Deuxième عقلنا الاعمال. والله علاش طاحوا بسلاح باش طيحوهم بسلاح. لا لا دقيقة دقيقة، تفكرت حاجة. عبالك في الاولى كي حكمناه في الاولى درنا عفسه وكلش، درنا خلوطه مع notre famille ومع البلاك، والحمد لله حنا تما سلكناه وكلش. Toute façon كي حكمناه عبالك واش قلنا؟ قلنا ال boss تاعنا تما حطك في بلاصتو. كي شغل هضر اللي دارو هو هضر باسمك. فاهم كيف؟ غير البارح، هذه غير البارح فيتو. البارح في مخي هكا بين قوسين، ما كنتش في الدار بين قوسين، تسمى انا كنت قلت له هضر باسميكم. ما فهمتنيش. ما فهمتناش. لا جبدنا له للعفسه اللي دارها لنا، قلنا ماشي انا اللي درتها، ال boss تاعنا هو اللي دارها. بيفهم لي واش من عفسه ذاك؟ واش من فاهمه هذا برقازه؟ كنا رايحين نبيعوا له سلاح، درنا piège، طيحنا في gang مع gang واحد. هذيك كنت معاهم. كنت معاهم. تما انت ثاني صارت مع agent كورليون، مع les agents تاع كورليون. D'accord، تما راك مشارك فيها انت هذه ثاني. هذيك واحد ما مشارك فيها. OK. كان الكلمة parce que هذيك العفسة شنو انه كان صرات، انا رحنا complet بعمره تاع بلوز. فهمني؟ كان رحنا complet في عمره parce que بيني وبينك business، ما كاش كيف تقدر دير piège. نروح نعيط ل agent واحد اخر نقول له السلام عليكم، ارواح نطيحوا على هذا ولا في السلاح ورايح يبيع لي. بس انت باش طحت هذيك المرة بزوج سمجي يحكموك تاع كورليون، وكان انا قلت لك 15، وكان قلت لك انا اللي لك 15 مورا انا يطيحوا عليك تاع كورليون، وكان انا كنت داير في بالي ندير لك عفسه. ما business is business سي محمد، روح نفهمك واحد العفسة. Business is business، ما كان ما دخلني كورليون ni شكوبي، تعرفها هذه؟ ما كان ما دخلني كورليوني والو. سي محمد، ال business is business، كاينه حاجة تما نتوما بلوت snitch بادري بيناتنا dégagé. اروى يلا يلا افهم كيما حبيت. انا قلت لك انا هضرت هضره وانت تفهمها كيما حبيت. تسمع اصبر انت اصبر. تسمع كيما ما نقدرش نهضر مع les snitch على بالك. نهار اللي تكون تهضر مع كورليون زعما جيت تهضر معايا، خفت تهضر مع كورليون يجوكوك تماك في هذيك الضربة. نهار اللي تهضر مع snitch من جبهتك راه هضر مع كورليون اللي جوكوك تماك، السلاح فوق راسك ركعوك à genoux صح. نهار اللي تقلع ال snitch من جبهتك راه هضر مع كورليون. اسمع مافيا، قدرك راك مافيا. اسمع دير راك مافيا قدر نفسك، لا ما قدرتش راحك قادر رومان مافيا تاعك تاع مافيا. نهار اللي تقلع ال snitch من جبهتك روح هضر معانا. C'est bon c'est bon، بلا ما ترفد سلاحك صاحبي. خبي سلاحك، خبي سلاحك. ما عباك يدير تاكل فيا بينك ولا عباك كاع راه دروك هذا. بلع فمك راني نقول لك، راني ندير لك سكوتش في فمك. كي دير لي par Bluetooth معليش. عندك دير لي scotch. Avancez. اصبر شو، اصبر. حبس شو كيما راك، حبس كيما عنده والو، ما عنده. حبس كيما راك، حبس كيما راك. هاو سكوتش. خليه. هاو سكوتش. بالك ترفد يدك، avancez. دير له menottes en cas يبغي يهرب للبحر ولا كاش عفسه ولا. درنا تواليات، درنا تواليات. لا لا لا. les menottes en cas هذا العباد هذا انا ما امنش فيهم. ما امنش فيهم وانا جاي معاك. بالله فمك راني نقول لك. احترام. فرانسيس رانا ثما. جايين. راكم خاوتي البواطو لي فوان جيكم 5039. نيت جاي. خلي تشوغي تما ريحه اجون. في البحر الفوق كاع à gauche. ربي. Boss boss هذا boss، ها ماك تسمع boss؟ في مخو، راه في مخو. ماشي تا هو ال boss، تا zéro. ايش كيف راني نقول لك يا ربي، نقول لك بلي في مخو، نقول لك ما نخليك. ما تقوليش ما درتش معاك. هود سلاحك، هود. ما نهود سلاحي، عندي لك قعر في مخك. نحسب حتى 10 ندير لك واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. يا ربي. خافش لا يا زو. ماني خايف على حياتي، بس راه يدير عفايس يسكبي، راك فاهم؟ قلت له راك في مخك ما بقاش يفهم. معليش ريح قصنا دوك يتير عليك. ايه قلت له بلي في مخو. Boss لا بغيت ربي عيط للبي. دير له scotch فيطا، دير له scotch. لا خلي خصني فمه انا، خصني هذا. لا بغيت ربي عيط للبي please. ليمن بي. عيط له. دروك ما تقوليش علاه ماكش عارف علاه راك هنايا، ما تقوليش. مانيش عارف علاه. صاحبك عيط لي قال لك شا، قال لي بلي les boss تاعك راه داير لي الاخر ونا متفاهمين معاك، فاهم؟ ما نقدرش نقولها لك هنايا، خش بين قوسين، فاهم صاحبي؟ ايا ايوا ما نزيدش نهضر، صحابك تاع ايا ايا كمل. ال boss تاعك انا c'est bon موت، فاهم زعما. على بالك البارح واش درت ولا ما على بالكش؟ واش درت؟ ما على بالكش واش درت البارح؟ واش درت؟ على جا كمارتك ثلاثة صحابي حكموهم la police داوهم للحبس، على جا كمارتك انت ما براكيتش حتى البارح عباد خرجوا لك من الطوموبيل ثلاثة. والله ما براكيت كاع. يا ربا ما نعطاش ندير له كوع في راسه دروك راه يكذب. اسمع. العطه. قول لي وين تبان. البارح صحابي خطفوا واحد، انت جيت ديرونجيتهم براكيتهم بال pistolet، كانوا رايحين يديروا bijou على جالك، جاو la police حكموهم داوهم للحبس. وين exact؟ من جهة ال bijou، من جهة ال bijou. جيت ال bijou. ايه جيت ال bijou رايح ندير bijou، تلاقيت وحدين لابسين كيفكم normal، فاهم؟ قعدنا نهضروا. انت وحدك كيما راك بغيت تبراكي ثلاثة تاع الناس مسلحين وانت بلا سلاح. باتمان انت وين عند ال bijou، قريب قريب لل bijou، قريب لل bijou، قريب. شوف افهم، كانوا بال G-Classe مامو، كانوا بال G-Classe. ايوا ايوا اش كتفكر؟ معليش دقيقة l'équipe، خلوني نهضر l'équipe دقيقة، اسمحوا لي دقيقة. اسمع، حاولوا التليفون والراديو. Oui ما على بالي. اسمع، انا الاولى لقيتهم تماك فاهم، كنت مع صحابي وقالوا لي روح بلاكوهم، انا رفدت pistolet عليهم كي شفتهم لابسين كيفكم قالوا لي روح، رديت pistolet تاعي ودخلت pistolet تاعي وهربت. ما كنتش رافد pistolet، راك تكذب. والله لا كنت رافد، والله لا كنت رافد. هذه بركة ما تكذب مالك. بركة ما تكذب، ما كنتش رافد pistolet. لونساو في الراديو، ما تكذب مالك. لونساو لنا كلش في الراديو. راك باغي ما كنتش رافد pistolet، انا كنت معاهم بال BM ثم. شفت ال BM الحمراء، شفتها normalement، شفت ال BM الحمراء. زينو عضه. انا اللي كنت عندك بال BM الحمراء، براكي pistolet قلت لك دي وجهك وروح. عضه. ايوا ما نعضاش دروك، ما يستاهلش عضه، يستاهل حبه في الراس دروك. لا عضه راه مرببني انا دروك هذا. انت فله شعره انت. اسمع البلاصة اللي عطيتها، اسكت اصبر، البلايص اللي عطيتهم منها في ثلاثة ما كاش منهم. البلايص اللي عطيتهم منها تاع la base في ثلاثة ما كاش منهم، في ثلاثة ما كاش منهم. تاع قليله ما كاش منهم، ما كاش منهم. agent اي نبداو نروحوا ليهم. هيا اصبر agent في ديك طراو، agent في ديك طراو واش قال لنا؟ اسكت انت، ماشي قال لنا ال underboss وال boss ما نعرفوه. ال underboss ما نعرفوش. ايوا صح. والبارح واش سمعنا من اي بلع فمك. شكون هو ال underboss تاع الجينج تاعكم؟ نقسم لك بربي لو كان تكذب عليا نعطيك حبه في الراس. وخر تشو boss، وخر متر بربي ما نسمعوا boss، وخر متر. واني حلفت لكم كالما. لا او مات.